رمضان كريم على جميع الأمة المسلمة. مرحبا بكم في وصفة اليوم، تحلية الفراولة المنعشة واللذيذة والاقتصادية ومعشوقة الجماهير، دبارة بسكرية حارة بطريقتي الخاصة. بسم الله، نبدأ على بركة الله. أولا حطيت الماء يغلي وحطيت عليه شوية ملح والفول تاعنا ديجا كنت نقيته وغسلته مليح. الحمص ديجا طيبته. الحمص طيبوه بالخميرة، والفول إذا كان يابس طيبوه بالبيكربونات. وحضرت ثاني فلفل، ثوم، حبة طماطم وحبة بصل، راح نستخدم إلا نصها باسكوك معارفين الحالة غالية والبصل راهو نادر، عملة نادرة. لازمنا نتقشفوا فيه شوية. ولا غير جات خير وبركة. الحبة هذيك سمتها وزدت نقصت من بعد الدوزان. نقطع الفلفل ونقطع نحط الثوم، نقطع حبة الطماطم هذه كونجلي. صدقوني غير عندي جديدة وما عجبتنيش كيما هذه اللي كونجليتها حمراء هايلة. عاد تجي صفرة خضرة، ما عادوا ينحوها قبل ما ينحوهاش حتى انت حمار. عجبتني هذه الكونجلي، جبتها ولا غير مليحة الواحد يدس في وقت كتكون الحاجة رخيصة كونجليها. ما تعرفي مع الأزمات هذه اللي راها تصرى في جميع الدول العربية، لازم الواحد يكون ذكي كيف يتمشى مع الحياة الاقتصادية. هنا استخدمت نص حبة ونص حبة الاخر، راح نلمدو في البابي والغذائي، ومن بعد نديرو في ساشي ونخليها ندوزن بها، ما نحيلهاش القشرة برك. والبنات نوصيكم خطر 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 انكم البصلة ترابيوها وتكونجليوها ولا تدسوها، راح تولي سامة، يعني خطر على صحتكم. من الأحسن البصلة تستخدم ثمثم. أنا هذه الحبة راني راح نستخدمها من بعد في وصفة أخرى، يعني مانيش راح نخليها مفتوحة هكذاك، مانيش راح نرابيها ولا نكونجليها، باه نكونوا في العلم. شوفوا حبة الطماطم كونجلية قطعتها بكل سهولة، تخلوها غير شوية، تغسلوها وتخلوها غير شوية هكذا وتقطعوها بكل سهولة ولا ترابيوها، راح تسهل عليكم المهمة. كي ما يعودش عندك الوقت، مثلا شريتي طماطش بزاف وما كانش عندك الوقت باه ترحيها وتقطعيها وتخبيها وتطيبيها، دسيها واحب ولا مرحية تلقيها لدسية القاع. كيما الثوم خبيته هكذاك، فصص تروس خبيتهم بكشورو ملاح للمهراس للشاوي، وخبيته هكذا كما راكم تشوفوا في الصورة. نقيته ورحيته وستفتو في الساشيات وكونجليتو. شوفوا البنات، انا ديما نحط الطماطيش من الاول تتحمس مع الزيت والهريسه، باه لاصوص تاعي تبقى لي حمراء حتى طيب كامل، سواء في المرقه ولا في يعني هذه طريقه هايله باه تبقى لكم لاصوص حمراء. من بعد درت الدوزن تاعنا اللي رحيناه، من بعد درت عليهم التوابل اللي هما مغرفة ملح وشوية حار وحمار وشوية كمون وكزبر مرحي. حطيت ورقات رند بعد ما نقعتهم في شوية مسخون بين تخلصوا من الأتربة والجراثيم، و ميم طون يطلقوا النكهة تاعهم هذيك الزينة. تحبوا ديروا ثاني البودرة تاع الورق الغار ولا ورق الرند، تحبوا ديروهم من الاخر مرحيين ثاني يعطوا نكهة هايلة، وفي نفس الوقت راكم تكسبوا صحتكم. بعد ما حمستها مليح هنا مرقتها، وهاو الحميصة تاعنا وجدت طايبة وخليت لها شوية ماء، والفول ثاني هاو طاب. اذا كان يابس طبعا رايحين تشمخوه، قلت لكم طيبوه في البيكربونات. من بعد رايحه نخلط، ندير شويه حمص شويه فول ولا صوص. هاني ندير عيني ميزاني، تحبوه خفيف خفوه، تحبوه ثقيل ثقلوا، زيدوا بشويه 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 حتى تتحصلوا على النتيجه اللي تحبوها نتوما. ضفت لها شويه قارص، عصرات نتاع قارص وشويه رونديلات قارص، وضفت لها شويه كمون في الاخر، شويه زيت زيتون طبعا اللي راح يزيد يحسن لها في الذوق.
شوية هريسة، وضفت لها شوية فلفل مرقد، وقلت لكم الماء نتاع الزيتون، الماء تاع الزيتون المرقد والله يعطيها نكهة خاصة. ديروا لها غير مغرفة صغيرة برك في الطبسي، حركوها هكذا معاها، والله غير راح تعطيها بنة تقول تاع برا. صراحة انا تاع برا عاد ما تعجبنيش، عادوا ينقصوا لها البصلة، ينقصوا ما يديروا لهاش القارص، ما يديروا لهاش فلفل مرقد، ينقصوا لها في الاخر، يعمروها غير توابل هكذاك وحار، ما تجيش مدوزنه مليح، عادوا يتقشفوا في الدوزان تاعها. صدقوني صراحة عاد ما تعجبنيش. نخدموا حاجة في الدار، عارفين التوابل اللي استخدمناهم، عارفين كامل المكونات اللي درناهم، ما كانش قد ماكلة الدار، وما كانش قد طياب يديك. ان شاء الله تكون عجبتكم الدبارة بطريقتي الخاصة، طريقة سهلة وبسيطة. مادامنا في وقت الفول ان شاء الله تسيوها وتذوقوها وتعطوني آراءكم. روحوا الوصفة الثانية اللي هي تحلية باردة بالفراولة. اولا حضرت لتر حليب، ودرت عليها 2 مغارف تاع مايزينا ومغرفة سكر، انا مانيش حابتها تجيني ثقيلة بزاف. 2 مغارف ماشي معمرين تاع مايزينا، مغرفة سكر، نخلط كلش بارد في بارد. زدت لها علبة فلون نوارة بنكهة الفراولة. العلبة هذه نديروها في نصف لتر حليب، ولكن انا درتها في الليترة باسكو هاني درت معاها المايزينا، والله غير تجي هايلة. من بعد نرحي البسكوي ساك هذا البنات، والله غير هايل، حلو القود تاعو مليح. من بعد الفلو تاعنا جمد، نخليه على جهه يبرد، ومرة على مرة راني نحركه باه ما يديرليش الوجه. من بعد نفرغ البسكوي اللي رحيته في كؤوس التقديم التحلية. من بعد يكون ديجا الفلو تاعنا هذاك برد، نحطوه فوق البسكوي ساك. من بعد نحضروا فراولة ديجا انا طيبتها في السكر والماء. شغل سيرو. من بعد رايحة نرحيها ونزيد نطيبها في مغرفة مايزينا، ما نديرلهاش السكر باسكو راها طايبة في السيرو وحلوة بزاف. نطيبها مع المايزينا، تجمد شوية، والله غير تجي هايلة، ومش رايحة تجمد بزاف، راح تجي الشكل تاعها هايل. وزيديهم 2 مغارف مايزينا مع التحريك حتى يجمد لك الجو هذاك، يقول لي تقريبا كيما هكذا. ضيفيه كتزيين من الفوق، ومع السكر طبعا زيدي له السكر باسكو الجي ما فيش سكر بزاف. لازم زيدي له مغرفة سكر، ديري كاس ونص جي. تجيك هايلة. هنايا هاي التحلية تاعنا، شوفوا جمدت الطبقة الثانية. الطبقة الأولى درنا بسكوي، الطبقة الثانية درنا فلون وحليب، الطبقة الثالثة هي فراولة مرحية طايبة في السكر والماء. راح تجي كيسيرو، والله غير جات هايلة البنات، جربوها. سهلة تحضر ليه يعني في وقفة رايحة تحضريها. صدقوني غير راح تعجبكم، وراح تقطع كمية ما شاء الله، قلت لكم اقتصادية. بصاشي حليب تقدري توجديها لجميع أفراد العائلة. كانت معكم ربة بيت جزائرية مع وصفات رمضانية. إن شاء الله وصفة اليوم تكون نلت إعجابكم. رمضان كريم على الجميع إن شاء الله يا رب، ينعاد علينا بالصحة والعافية والهناء. لأول مرة تشاهد القناة ما عليها إلا الاشتراك والضغط على زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. مع السلامة، مع فيديو قادم إن شاء الله. كل الدروب وإن طالت مسافتها ستنتهي، فاستمع قولا لمن خبروا. كل اللقاءات مهما عشت روعتها، مآلها البعد والعبرات والعبر، مآلها البعد والعبرات والعبر. الدار دنيا فلا تطمع بزهرتها، فكل لقي بها يغتالها سفر، فكل لقي بها يغتالها سفر. أمانا أيها الدنيا أمانة،
فإن الخير باق في رؤانا دروب